ماشي التطبيق اخش له ازاي؟ بابا حبيب قلبي اللي مفيش زيه في الدنيا. بابا حبيب قلبي اللي مفيش زيه في الدنيا، احسن اب فيك يا قرر. انت متفاجئ عربيه وده ما بياكلش مع ابوك ليه كده يا حاج؟ ليه ده لسه بفك مش عاملها؟ فك من التطبيق. رقم 2 الزن، نخش على الزن. الزن نعملها معاه ازاي؟ اروح داخل على طول بابا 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 حبيب قلبي 500 جنيه 500 جنيه حاجة على السريع كده عشان اروح ايه سخنه مع اصحابي ومش عايز نبو نبو عشان خاطرنا. لو قعدت تزن من هنا لبكره شوف المكان بتاعت الزن اول مره من السحر ما تاكلش معايا مش هديك حاجه. لا هتقعد تقول لي بقى مش معايا والدنيا وظروف عشان خاطر 500 جنيه حاجة 500 جنيه بس عشان هم يا حاج 500 جنيه عايز 500 جنيه؟ ماشي ايه الشرط؟ انا موافق على اللي ما تقول اطلع امك بسببهم اطلع امك تديك 500 جنيه على طول. ها ماشي يا حاج طلعها عشان 500 جنيه ما جاتش من 500 طلعها. الله وانا مالي يا لمبي. لا لا خلوهم يتطلق عشان 500 جنيه.